أتى رجل النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: إني رأيت في المنام أني لقيت بعض أهل الكتاب، فقال: نعم القوم أنتم، لولا أنكم تقولون ما شاء الله وشاء محمد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: وقد كنت أكرهها منكم، فقولوا ما شاء الله ثم شاء محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي.